الفيديو تاع اليوم هو يهدر بروحه، ما عندي ما نزيد نوصف فيه. وصفه للكبير والصغير ويحبها الصغار قبل الكبار. سمحوا لنا صحاب السكر، ولكن كل واحد يقلش روحه، معليش لا ذقتو هكا de temps en temps. وصفه mousse au chocolat من اليوم ما راح تزيدي تعجزي عليها، وكامل الناس راح ديرها. اقتصادية 1000%، بلا بيض بلا crème fraîche، وتوجد في 5 دقائق. ليه راهي وجدت لك وتقطع لك كمية ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ان شاء الله تكونوا بخير حباباتي. طمنوني عليكم في التعليقات، ما تنساوش زر ال like والاشتراك في القناة. نفوتوا للمقادير. مقادير بسيطة جدا. انا استعملت 200 غرام تاع شيكولا ما يعادل زوج بويض. انا استعملت مينا، يعني نوع رخيص راه يتباع 6000 لل plaque، يعني واللي يحب يدير نوع واحد اخر هو حر. هنا عندي زوج حبات banane كانوا قاعدين لي، كنت نديرها بالوصفه. درت هنا كاس حليب لازم يكون بارد من ال congélateur، ماشي يكون جامد بصح يكون بارد، وزوج مغارف كبار كاكاو. وهنا درت كاس، نفس الكاس اللي عبرت به الحليب عبرته به كريمة الشانتيني، درتها هنايا. ودروك لازم نروحوا للعملية، نبدا نخلط. هنا نجيب كامل كمية الحليب ونفرغها في هذيك الزبديه كما يقولوا صحابنا في سوريا. راني بدلت الطبسيه معليش parce que quantité غير صغيرة. المهم نبدا نخلط، ما لازمش نخلطها حتى تطلع مليح مليح، نخلطها هكا à peine باش من بعد نطيق نزيد الكاكاو. القوام ما لازمش يكون ثقيل ثقيل، لازم يكون هكا شوية crémeux، ولا نقول كيما نقولوا حنايا يدير رغوه، رغوي هكا بالعربية. انا نجيبو الكاكاو ونصفوه في الصفايه. كيما تعرفوا بلي الكاكاو مهما تصفية مهما ديريه راح يدير هذوك الكويرات تاوعو. في الوقت اللي رانا نصفو فيه هذا، ما ننساوش الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، بها تطهر النفوس وتغفر الذنوب ان شاء الله. وهنا رانا درنا الكاكاو. الكاكاو علاه؟ باش يعدل لنا الذوق، باش ما تجيناش la crème تاعنا ولا la mousse تاعنا بزاف حلوة. هنا كاكم تشوفوا الكاكاو طاير. المهم راه كنخلطوه، واذا جاكم القوام تاعها يعني بزاف عاقد ولا شفتوه راح للكريمه بزاف، راح نزيدو من نصف الى ربع كاس من الحليب، دائما يكون بارد. في هذا الوقت اش راح نديرو؟ نذوبو الشوكولا تاعنا. حبيتي ديريها في ال micro-ondes، حبيتي تذوبيها bain-marie، حبيتي تذوبيها باي طريقه، المهم الشوكولا تاعك تكون ذايبه. انا هنايا راني خففتها كما قلت لكم، كانت جاتني عقده، زدت لها شوية تاع الحليب. هنايا راني جبت الشيكولا، راني حميتها برك فوق النار، ما درتهاش في ال micro-ondes هذيك. دوك نحبط كامل الشيكولا، نمسحها مليح ونخلط. ايوا دوك نزيد نخلط بال batteur، دوك نولي نخلط حتى نشوف القوام، يعني ما يكونش خفيف وما يكونش بزاف عاقد، يعني متوسط، قوام رغوي ما هو له هكا، باش كي يزيد يقعد في الفريجيدير يزيد يشد روحو. ومن بعد même صدقوني كي تجبدوا بالمغرف راح تشوفوا هكاك هكا فقاعات. هنا تعرفوا باللي la mousse تاعكم نجحت لكم، والبنه ما شاء الله ما راحش نحكي لكم. ننصحكم انكم تجربوا الوصفة. bon راني نسيت لكم، راني نعت لكم، يعني كل ما نخلط نسيي نرفد باش نوري لكم القوام. لا ماشي هذا هو القوام اللي انا راني نحوس عليه. كل خطره راني ندير نفس العملية هكا باش تكونوا تعرفوا وتنجحوا في الوصفة. تبعوها خطوة بخطوة واكيد راح تنجح لكم. ويعني مكونات بسيطة. هنايا تانيك مازال راكم تشوفوني راني نزيد ندير بال batteur، يعني السرعة كيما حبيتو تقدروا ديروها، زعما سرعة قصوى وشنو de temps en temps طلعوا هكا وشوفوا اذا هذاك الاخر القوام تاعها نيشان. ها وليك القوام المطلوب، راكم تشوفوا راني نحيتو. انا دروك واش راح ندير؟ نجيب هذوك حبيبات ال banane اللي كانوا عندي نقسمهم هكا des rondelles صغار، وجبت les verrines تاوعي. هنا ما نسحقوش نديرو la poche à douille، اللي يكون يقول لك لازم لي la poche à douille كامل. انا خدمت بالمغرف اليوم، قلت لك كامل الناس دير هذه الوصفة بدون تعقيدات، وسهلتها لكم le maximum. خدمت غير بالمغرف. وشنو خدموا خدمة نقية، يعني ما تخلوش هذوك الجوانب توسخوهم، ولا وسختوهم جيبوا papier ومسحوهم. كما راكم تشوفوني دايرة. في كل verrine راني دايرة زوج مغارف، يعني على حسب نتوما كيفاش راكم حابين تعمروا les verrines تاعكم. donc انا نعمر هكا شوية les verrines تاوعي ب la crème. نجيب الحبيبات البنان تاوعي نستفهم هنايا، نستفهم، ندير طبقه من البنان. وانتم كيما عندكم الاختيار، تقدروا ديروا البنان، تزيدوا لها ال gaufrette، يعني اي حاجة متواجدة عندكم ديروها. طيقوا ثاني ديروا les fraises، الحاجة اللي متواجدة عندك ديريها. ما عندكش البنان ما فيهاش مشكل، ديريها بلا بنان. يعني ما كاش بنان ثاني ما تاكلوش la mousse au chocolat. لا لا يا حبيبه، كل واحد يقول لك جود بالموجود، كل واحد يمشي على حسابه. انا درت لك كي من هكا وانتيا الله يسهل عليك، بسطتها لك كاقصى درجه. وان شاء الله يا ربي راح ندير لكم mousse au chocolat بالبيض، وراح ندير لكم mousse au chocolat ب la crème fraîche، وكل واحد والذوق تاعو. ولكن هذه زعما سهلة وسهلة التحضير واقتصادية وبالخف توجد. هنا راني عمرتها. donc واش راح ندير؟ راح نهز شوية الكيسان باش يستوي لي السطح. هنا قلت لك التزيين من الفوق كيما حبيتي، كامل الا حبيتي تعاودي تطلعي la chantilly البيضة، بعد ديري les rosaces و les rosaces وتزوقيهم، تحبي ديري les fruits. انا قلت لك الحاجة اللي موجودة عندك ديريها. اليوم قلت لكم درت وصفه سهلة، يعني ما فيهاش تعقيدات، ما فيهاش زواق بزاف، ما فيهاش تكسار الراس بزاف. الواحد المهم يفرح هكا العيلة ويكونوا هكا ملمومين وياكلوها ويستبنوها. هذه هي الدنيا وما فيها. نعاود نعمر هذوك les verrines 4 اللي قعدوا لي، خرجوا لي هكا 8، يعني بهذا المقادير اللي درتهم خرجوا لي 8. وننوه باللي البنه ما جاتش كامل مسكره بزاف، parce que علاه قلت لكم زوج مغارف كبار نتاع الكاكاو، وزدت لهم تاني راكم درنا كاس وزدنا شوية من الحليب، يعني ما راحش تكون حلوة بزاف. المهم هذا دوكا راح نكمل كما راكم تشوفوا. نتمنى انه تشتركوا في القناة وتشاهدوا الفيديوهات وتضغطوا على زر ال like. اكدوا لي على زر ال like، الله يرحم والديكم، هكا باش اليوتيوب يرشح الفيديوهات لاكبر عدد من الناس. وكما استفدتوا نتوما ان شاء الله يستفادوا ناس واحد اخرين، وتكبر العائلة نتاعي بكم ونطلعوا بكم، لانكم انتم هما الصح، انتم هما اللي ترفدوا اللي تعلونا. هنايا من الفوق اسمحوا لي، من الفوق كان حبيبات البنان هذوك قعدوا لي، واش درت؟ قسمتهم وزوقتهم كي من هكا. حبيتو تجيبوا الشيكولا، حبيتو تجيبوا الشيكولا وتبشروها من الفوق، يعني هذا يرجع لكم. ان شاء الله تعجبكم الفيديو، ان شاء الله ثاني تكتبوا لي التعليقات اللي نفرح كي نقراهم. الى ذلكم الحين، سلام.